بنادم ما عمرو يعطيك اتساع. كاع داكشي اللي غدير وكاع المجهود اللي غتبذل باش تعجبهم، غتلقى ديما اللي يخرج ليك من الجنب ويحل فمو. الا كنتي غليظ يقولوا هذا راه كياكل بزاف غيهلك راسو، وإلا كنتي رقيق يقولوا مسكين مريض فيه السينتا. الا كنتي كتلبس مزيان ومهلي في راسك يقولوا حاس براسو باغي يبان بزز، وإلا ما لبستيش مزيان وتواضعتي يقولوا زقرام موسخ ما كيعرفش يلبس. الا كنتي خدام ليل ونهار وكضرب تماره يقولوا عباد الدرهم قتل راسو على الفلوس غيموت ويخلي كلشي. وإلا كنتي جالس كتقلب على راحتك يقولوا هذا معكاز ما كيدير والو باغيها تجيه بارده. الا كنتي ظريف وكتسكت يقولوا هذا راه نيه بهلول. وإلا كنتي قبيح وكتاخذ حقك يقولوا هذا راه مسموم لسانو طويل ما كيحشمش. هاد الناس اللي كيهضروا واش هما اللي غيخلصوا لك الفاكتوره في اخر الشهر؟ واش هما اللي غيقفوا معاك ملي تطيح بك الدنيا؟ لا، هما عندهم غير لسانهم وانت عندك حياتك. الا بقيتي كتسنى اتساع من عند بنادم غتبقى واقف في بلاصتك حياتك كامله. عيش حياتك كيف ما بغيتيها انت، ماشي كيف ما بغاوها هما. لبس اللي يعجبك، كل اللي يعجبك، وخدم فين ما بغيتي، حيت في الاخير اللي كيهضر اليوم غادي يلقى واحد اخر يهضر فيه غدا.